Alors, on continue la visite, Diana. Adam Water Testant. On est déjà loin ou non? Maintenant, je suis super cool dès que. Elle est abonnée. Adi dédicace les commentaires. Où le bénin c'était Roma? ورا عرفتي راه كاينه طواله ما كتقاداش حتى المطر ها هي الحبيبه اللي جابتنا حتى لهنايا هادي واعره الصراحه كاين المطرات زوينين و تقريبا كلشي مبريباري ما كايناش حاجه هنايا خارجه دوريجين زعما كيف ما خرجها مولاها كيف ما خلاها هذه حتى هي طمال هذه رسمه بستيلو لا لا رسمه بستيلو هذا ابغى والو Let's go.